من هم الزوهريون؟ ولماذا يلاحقهم السحرة والمشعوذين؟ في البداية دعونا نفهم ما معنى الإنسان الزوهري. هذا المصطلح الذي انتشر في الدول العربية منذ زمن بعيد. الإنسان الزوهري على حسب المعتقدات إنه إنسان مميز وله صفات معينة. هذه الصفات تتيح للزوهري التواصل مع العالم السفلي، كما تجعله قادرا على استخراج الكنوز من تحت الأرض دون أن يتعرض له الجن، لأنه إنسان مميز بمقدوره التحكم بهم. لهذا السبب يستهدفهم السحرة والمشعوذين. هناك اختلاف في معنى كلمة زوهري، إذ يقال أن كلمة زوهري مشتقة من الزهر، أي النرد، أي يرمز للحظ والتمييز. يقال أيضا عن معنى كلمة زوهري أن عند ولادة الطفل الزوهري كان كوكب الزهرة موجود في مدار كوكب الأرض، ولهذا السبب سمي بالإنسان الزوهري. لكن هذا الرأي لم يكن مقنعا للأغلبية من الناس، إذ قالوا أن كوكب الزهرة تواجد عنده ولادة الكثير من الأطفال، ليس فقط الزوهري. كما قيل أيضا أن كلمة زوهري مشتقة من كتاب الزهار اليهودي، وهو أخطر كتاب سحر يهودي. تناول كتاب الزهار فلسفة الكبالة، وهو أهم وأخطر كتب السحر اليهودية، والتي يطلق عليها أيضا اسم كتاب التنوير. لهذا يعتقد أن لمسمى الزوهري ارتباط بالعقيدة اليهودية، إذ كان لهم تواجد قديما في أفريقيا، وبالأخص دول المغرب العربي. أصل الإنسان الزوهري حسب الأساطير، يقال أن الإنسان الزوهري هو نفر من الجن يتلبس الطفل بعد ولادته، أو أنه حصل تبديل الطفل البشري بطفل آخر من الجن على هيئة البشر. يتميز الإنسان الزوهري عن غيره، إذ يمتلك حظا يفتح له الأبواب المغلقة ويجلب الحظ لكل مكان يتواجد فيه، وهذا بسبب طاقة روحانية كبيرة يمتلكها الإنسان الزوهري تجعل الجن يخضعون له. كما يتميز أيضا بأنه يستطيع رؤية الكنوز المخبأة تحت الأرض، ويصل لمكانها بكل سهولة ويستخرجها من دون أن يؤذيه الجن الحارس. لهذا السبب يلهث السحرة والمشعوذين وراء الزوهريون بشتى الطرق، ويتم ممارسة طقوس يقشعر لها الأبدان ضد الأطفال بالذات. وسنطرح لاحقا في هذا المقال بعض القصص المرعبة التي حصلت لأطفال زوهريون اختطفوا وقتلوا. صفات الإنسان الزوهري. الإنسان الزوهري له صفات ظاهرية وصفات خفية. الصفات الخفية يستطيع كشفها الساحر أو المشعوذ، أما الصفات الظاهرية تكون ظاهرة في جسم الزوهري يتميز بها عن الآخرين. الصفات الظاهرة: الأولى هي فلق في اللسان، أي خط يقطع لسانه بشكل طولي ما يسبب صعوبة في الكلام. ثانيا، خط عرضي مستقيم في الكفين. وجود خط عرضي مستقيم في وسط اليد اليمنى أو اليسرى أو كلاهما يقطعها بشكل عرضي، ويكون مختلفا عن الخط المتعارف عليه عند الجميع. ثالثا، وجود انحراف خفيف بالعين اليمنى متوجهة على العين اليسرى، ويكون فيها بريق خاص. رابعا، النخلة في الشعر، تكون له دائرتان للشعر في أعلى الرأس. خامسا، إعاقة جسدية أو عقلية، يتميز الزوهريون بإعاقة في جزء معين من الجسم، أو حتى عقلية تسبب التأخر العقلي أو غيره. صفات الزوهريون الخفية. حسب المعتقدات، الزوهري لون دمه يكون مختلف عن أي طفل آخر، إذ يميل لون دمه للوردي الفاتح. يستطيع المشعوذ والساحر تمييزه عن طريق جرحه ليسيل الدم. يعتبر دم الزوهري نقي وطاهر في عالم الشعوذة، ويقال أيضا أن الجن تتسلط على صاحب الدم الزوهري، ويعتبر دم الزوهري في عالم الجن بمثابة الزئبق الأحمر في عالمهم. أنواع الإنسان الزوهري. يصنف المشعوذين الزوهريون بتصنيفات، أعلاها الدرجة الأولى وأدناها الثالثة، وتحدد الصنيفات على حسب عدد العلامات الظاهرة عليه، إذ يعد الزوهري الظاهر عليه جميع العلامات من الدرجة الأولى، والزوهري ذو العلامات الأقل من الدرجة الثانية، وهكذا. في الأماكن التي تكثر بها السحرة، تخبئ الأم ابنها عن أعين الناس إذا وجدت به علامات الزوهري، لأنه إذا عرف السحرة عنه سيختطفوه
ويستعملوه في أعمالهم ويقتلوه بعد الانتهاء منه. يأخذ المشعوذ الطفل الزوهري ليستخدمه في فتح الأبواب المغلقة برصد الجن لحماية الكنوز، لأنه الوحيد الذي يستطيع تحديد أماكن هذه الكنوز وفتح أبوابها. يختطف المشعوذ الطفل الزوهري ويربط به أحجبة وتمائم سحرية على جبينه، ثم يجبروه على المشي حافي القدمين حتى يقع، ويحدد مكان الكنز مكان الوقوع. قصص خطف حقيقية لأطفال زوهريون في المغرب. 1. الطفلة نادية طفلة عمرها 6 سنوات اختطفت من قبل شخص يرتدي جلبابا صوفي على حسب ما وصفه أخو الطفلة. تم اختطاف الطفلة وهي عائدة من المدرسة للمنزل، وعلى حسب كلام الأهل فإن الطفلة تنطبق عليها جميع أوصاف الزوهريين. أخبرت عائلة الطفلة الشرطة بشكوكهم، وبدورهم حققوا حتى وصلوا لجثة الطفلة بدون رأس في أطراف غابة مهجورة. تعرفت أم الطفلة على أنها جثة ابنتها. 2. الطفلة نعيمة الروحي. تم اختطاف الطفلة نعيمة في 7 أغسطس سنة 2020، إذ كانت تعاني من إعاقة جسدية تجعلها عاجزة عن المشي مسافات طويلة. أشار والدي الطفلة أنها كانت مع أختها التي تعد عمرها 12 عاما في زيارة لأحد أقاربهم الذين يسكنون بعيدا عن منزلهم. تم اختطاف الطفلة في أقل من 5 دقائق. بحث الأب عن الطفلة في منطقة سكنهم لأنه كان واثقا أنها لم تبتعد بسبب إعاقتها الجسدية، لكنه لم يجدها، فذهم وبلغ الشرطة عن اختفائها وقال أنها من الزوهريون، ما دفع الشرطة للبحث بشكل مكثف خوفا من تكرار نفس الحوادث التي تنتشر عن اختطاق الزوهريون وقتلهم. بعد 40 يوم من البحث، عثر راعي غنم في منطقة أكدز في جنوب شرقي المغرب على بقايا عظم الطفلة وبعض من قماش ملابسها الذي تعرفت عليها أم الطفلة. تمكنت الشرطة من إلقاء القبض على المشتبه به في خطف الطفلة الذي اختفى مباشرة بعد العثور على بقايا عظم الضحية، لتعثر عليه الشرطة مختبئا في منزل أحد قرايبه. وإلى يومنا هذا تحدث العديد من قضايا الخطف لأطفال زوهريون، بعضهم يعودون أحياء، لكن الأغلبية يقتلون بوحشية. لا يوجد في الإسلام وجود لمصطلح الزوهري، كما أن رؤية البشر للجن مرفوضة في الإسلام بدليل الآية الكريمة في سورة الأعراف: يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليراهما سوءتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إن جعلنا الشياطين أوليا للذين لا يؤمنون. صدق الله العظيم. في نهاية الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس.